السلام عليكم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أول خروجة من بعد الامتحانات. طبعا أنا ما عنديش إعدادية، بس يعني أنا خايفة من كورونا والأعداد المهولة. بس للأسف يعني أنا الوحيدة اللي بتهيألي اللي حريصة على موضوع كورونا. الناس بره بسم الله ما شاء الله. قلت اخد ولادي كده ونروح النادي، وطبعا انا هفرجكم على النادي وهفرجكم على ولادي عملوا ايه اول ما شافوا البحر. احنا في النادي في بحر، طبعا ولادي بلبسهم، انا لا جايبه مايوهات. ادي الاستاذه منى في قلب البحر هناك ومحصلاها، الاستاذه رنا برضو بلبسها، وادي جنى برضو. العيال فرحانين بالميه، ما عندكوش فكره، هي الميه جميله جدا طبعا، هم متعودين عليها. في قلب النادي هنا كانوا بينزلوا على طول كل سنه، بس حرمان 3 سنين، حرمان 3 سنين. ولو اقول لكم ان الناس هنا يعني طبعا انا جايه متاخره، مجرد ان انا جايه بس اقعد، والله العظيم اقعد، بس العيال اول ما شافوا الميه. نبدا الفيديو، ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. يلا هدوم هدوم بقلب الميه، في قلب ميه البحر. اديكوا شايفين، انا اوريكم المنظر. الناس طبعا الناس هنا ولا كأن في كورونا ولا في اي حاجه. انا بجيب بس كده عينه، انا مش قادره اقوم عشان ما حدش ياخد باله ان انا بصور او قصدي اصور. بصوا بصوا المنظر، بصوا المنظر. انا هوريكم طبعا الناس اللي في قلب الميه اهوت. لا دول مش عيالي، ها دول مش عيالي، عيالي هم اهو. وادي الناس، وادي الناس طبعا قاعدين ولا اهو. ادي الناس طبعا، وانا عيالي من الحرمان ولا كأن ولا مايوهات ولا اي حاجه خالص، نازلين. بصوا جنى البنطلون بقى كله ميه، ومش جايبه هدوم ولا جايبه مايو ولا عامله حسابي للكلام ده. بس حقيقي عايزه اقول لكم ان ربنا يستر، الله العظيم ربنا يستر علينا. يعني من عذر ما كورونا عماله تزيد، خلاص هي الناس زهقت، الناس زهقت. بس هنعمل ايه؟ انا اولادي بصراحه زهقوا، وقلت يوم بقى يوم اخد اجازه من مسكه التليفون 24 ساعه. انا هفرجكم طبعا على النادي، ومش عارفه امشي ولادي ازاي باللبس ده، مش عارفه، مش عارفه والله هيمشوا بره ازاي بالمنظر ده في وسط الناس. ادي احنا هنا كده يا جماعه اهو، ده نادي المهندسين. انا جايبه لكم الاسم اهوت اهو، هقرب الكاميرا عليه اهو. وادي الدور ده، الدور الثاني بالنسبه للنادي اهوت، اللي فيه الاطفال هم ده الدور الثاني بالنسبه للنادي، وطبعا الدور الاولاني اللي احنا واقفين فيه. وادي الناس زي ما انتم شايفين كده، طبعا بسم الله ما شاء الله الناس كلها بره وخروج. وادي محلات موجود جوه، محلات لللبس، بس طبعا مش لبس اي لبس، كل المايوهات البنات بكل الاعمار، المدامات، عوامات، كله موجود هنا. برضو في زي محل معرض للكتاب اهو، معرض للكتاب اهو. في مطعم، كل الاحتياجات اللي انتوا عايزينها موجوده في قلب في قلب النادي. وادي طبعا في محلات هنا للجيلاتي وللكريب اهوت زي ما انتوا شايفين كده. طبعا في قاعات كمان للافراح، انا هوريكم برضو، خليكم معايا. وهنا في مكان اهوت للاطفال، ده مختص للاطفال، العربيات. طبعا النادي امن هنا جدا جدا جدا، وزي ما انتوا شايفين في شاشات كمان، في شاشه مش عارفه انا كده ظاهره معايا ولا لا، شاشه. واول ما دخلنا هنا طبعا الاطفال هنا فرحانين جدا. واول ما دخلنا هنا كان في مؤتمر، مش عارفه المؤتمر، ادي كانت في ناس قاعده زي ما انتم شايفين كده. المكان ده كان بيتكلم على يوم السلامه للجمهور، بس مش عارفه طبعا، ما كنتش فاهمه اي حاجه. تعالوا معايا كده هنشوف كمان مكان جميل في النادي. ونيجي هنا بقى، بصوا ده حمام السباحه اللي بيتدربوا فيه الاطفال. طبعا ما اعرفش الكاميرا جايبه معايا ولا لا، برضو اهو. طبعا هنا في تدريب وبطولات اظن باين اهو. النادي بسم الله ما شاء الله. طبعا انا ما عتبتوش من 3 سنين
اهو بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. دول بيتدربوا هنا كده للبطولات، وادي المدرب اهو معاهم اهو اهو، ده المدرب معاهم خطوه بخطوه. النادي هنا كامل من كله، اول ما بتخشوا ما بتحتاجوش اي حاجه خالص، كل الكماليات موجوده فيه. طبعا في مكان تاني للعب للاطفال، وزي ما بقول لكم كمان حتى البحر كمان فيه، ولادي بيحبوه جدا جدا. برضو خليكم معايا. بصوا بقى هنا، يا رب يكون ده مكان بقى المختص للاطفال، لعب للاطفال اهو. طبعا زي ما انتم شايفين كده في مراجيح، طبعا في قاعده للاهالي كلهم، وفي طبعا جراج باركنج اهوت، مش عارفه هيبان من بعيد، باركنج للعربيات اهوت. طبعا جوه النادي الباركنج ده جوه النادي، وادي برضو بيلعبوا كوره. وهنا كده ادي بصوا الناس يا جماعه، بصوا الناس بره، بصوا مفيش غيرنا احنا اللي قاعدين في البيت. بصوا والله دي اول خروجه لاولادي، ما كنتش اتوقع ان النادي يكون بالمنظر ده. بصوا، لا تقولوا بقى كورونا، ولا تقولوا بقى الفطر الاسود، ولا تقولوا اي حاجه. الناس مكبره يعني، مش في الدماغ خالص. بصوا طبعا النادي جميل جدا جدا. طبعا ولادي بيعاتبوني بيقولوا لي عشان تقول لنا ان مفيش حد بيخرج. طبعا الناس كلها بره، وزي ما انتم شايفين كده بصراحه بقيت مش ماليش رد، مش عارفه، ما عنديش رد ارد على اولادي بيه. بصوا الناس يا جماعه، بصوا الناس، بصوا الناس قاعده، الناس زهقانه، عشان تعرفوا ان احنا بس اللي قاعدين في بيوتنا. بصوا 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 المنظر، بصوا. وهنا بقى يا جماعه بصوا في اكتر من 5 قاعات للافراح زي ما انتم سامعين كده اهو. ده قاعه منهم. طبعا انا مش مسموح لي ان انا اخش، بس اكيد طبعا الموسيقى وهكبر المنظر كده. اكيد شايفين الناس جوه. زي ما انتم شايفين هنا كده قاعه في الوش، في قاعه في الجنب اهي اللي ورا الاخ اللي واقف دوت، دي قاعه 2، في قاعه ثالثه اهي اظن باينه اهي، دي هنا قاعه ثالثه. وهناك في الجهه الثانيه كان في برضو 2 قاعه للافراح زي ما انتم شايفين كده المنظر من فوق. منظر بصراحة، والنادي في منتهى الجمال. حقيقي حقيقي احنا مش عايشين، دافنين نفسنا، بس هنعمل ايه يعني؟ انا ما اعرفش، احنا اللي بنقول كورونا والناس كلها ما بتقولش كورونا زينا ليه؟ بصوا الجمال. وادي كده العربية بتاعت العروسة اهي يا جماعة، عقبال كل البنات يا رب. اظن باينة اهي، انا هوريكم الصورة اصغرها. طبعا دي عربية من ضمن العربيات، لان في 5 عرايس بسم الله ما شاء الله، عقبال البنات كلها. ال5 قاعات الافراح فيهم 5 عرايس بسم الله ما شاء الله، يعني حاجة جميلة، عقبال كل البنات يا رب.